بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من السابقون إلى ذل الله عز وجل يوم القيامة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: الذين إذا أعطوا الحق قبلوه، وإذا سئلوه بذلوه، وحكموا للناس كحكمهم لأنفسهم. وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاثة أخاف على أمتي: الاستسقاء بالأنواع، وحيف السلطان، وتكذيب بالقدر. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 6 أيام أعقل يا أبا ذر، ما يقال لك بعد. فلما كان اليوم السابع قال: أوصيك بتقوى الله في سر أمرك وعلانيته، وإذا أسأت فأحسن، ولا تسألن أحدا شيئا، وإن سقط صوتك ولا تقبض أمانة، ولا تقض بين اثنين. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من رجل يلي أمر 10 فما فوق ذلك إلا أتاه الله عز وجل مغلولا يوم القيامة، يده إلى عنقه، فكه بره أو أوبقه إثمه، أولها ملامة، وأوسطها ندامة، وآخرها خزي يوم القيامة. وأن معاوية رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاوية، إن وليت أمرا فاتق الله وعدل. قال: فما زلت أظن أني مبتلا بعمل لقول النبي صلى الله عليه وسلم حتى ابتليت. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعوذوا بالله من رأس 70 وإمارة الصبيان. روى الأحاديث 6 أحمد، وروى البيهقي حديث معاوية في دلائل النبوة. وأن يحيى بن هاشم أن يونس ابن أبي إسحاق عن أبيه قال: رضي الله تعالى عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كما تكونون كذلك يؤمر عليكم. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن السلطان ذل الله في الأرض، يأوي إليه كل مظلوم من عباده، فإذا عدل كان له الأجر، وعلى الرعية الشكر، وإذا جار كان عليه اليسر، وعلى الرعية الصبر. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل عباد الله عند الله منزلة يوم القيامة إمام عادل رفيق، وإن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة إمام جائر خلق. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نذر إلى أخيه نذرة يخيفه أخافه الله يوم القيامة. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقول: أنا الله لا إله إلا أنا، مالك الملوك وملك الملوك، قلوب الملوك في يدي، وإن العباد إذا أطاعوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالرحمة والرافة، وإن العباد إذا عصوني حولت قلوبهم بالسخطة والنقمة، فساموهم سوء العذاب. فلا تشغلوا أنفسكم بالدعاء على الملوك، ولكن أشغلوا أنفسكم بالذكر والتضرع كيف أكفيكم.